السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي المشاهدين، أهلا وسهلا بيكم وحلقة جديدة في الكورة دايما مجنون. مدحت شلبي في ناس بتحبه وفي ناس مش بتطيقه. أنا بحب مدحت شلبي، يعني بحس إن دمه خفيف وله كاريزما على الشاشة وكده، مع إنه يعني ساعات بيطينها في حاجات كتير يعني. انما يعني تعليقه بيبقى دمه خفيف، وطبعا وشه بيبقى حلو جدا على الاهلي طول الوقت، وهو معروف بتعليقه على ماتش ال6-1. واحنا كزملكاوية لينا يعني مغامرات ولينا احزان ولينا ذكريات مؤلمة مع ماتش ال6-1. فيعني مدحت شلبي كل ما بيطلع الايام دي الاهلي بيغلب ما شاء الله، وش حلو على الاهلي، هو اهلاوي يعني. بس انا ما عجبنيش ان هو قاعد يكرر كل شويه في برنامجه الجديد. ما عجبنيش فيه حاجتين لما ابتدى يطلع على MBC مصر. اولا التطبيل للسعوديه وتركي الشيخ شغال الله ينور يعني ليل نهار، وبقى يجيب لي مقتطفات من الدوري السعودي، وده ما اعرفش ايه، والدوري اللي هو انتاتشابل يعني والرائع والجميل. انا معاه يعني ان في الدوري السعودي قوي وجميل، وفريق الهلال ده فريق جامد جدا وفيه لعيبه حلوه يعني بالذات، والمنافسه حلوه والتصوير وكده. بس يا عم مدحت يعني انت عارف فرق الامكانيات، يعني ما احنا يعني بندور على كيس السكر والاسعار وكده، وامكانيات رهيبه يعني في السعوديه. بيجيبوا لعيبه وكوتشات بمئات الملايين والدولارات والدنانير ما شاء الله. وعندهم تركي الشيخ بيعمل من الفسيخ شربات يعني عشان امكانيات الفلوس. فالفرق بين الدوري السعودي والمصري في فرق طبعا. الدوري السعودي قوي وكل حاجه، بس هو يعني فرق الامكانيات. فهو ايه عم مدحت بقى كل شويه يطلع يقول ايه، يجيب اخبار الدوري السعودي واهداف الدوري السعودي، ويجيب المحللين المصريين يحللوا الدوري السعودي. واحنا بصراحه عايزين نتفرج عليك، لو هنتفرج عليك عشان تحلل لنا الماتشات والكره المصريه. ده اول حاجه. تاني حاجه ما عجبنيش فيها ان كل شويه يطلع يقول ايه، يقول اللي هو الاقتراح ده: يا حسام حسن خد نفسك وخد اول طياره وروح لمحمد صلاح وبوس راسه واستسمحه، واعمل معاه قعده عرب، وقول له معلش ارجع لنا ومعلش ما تزعلش مني وما اعرفش ايه وبتاع. ازاي يعني؟ المدرب مدرب يا كابتن مدحت، واللعيب لعيب. ازاي انا ما حسام حسن هيروح وحسام حسن قليل يروح لمحمد صلاح يقول له النبي ما تزعلش مني وتعالى لي وبتاع؟ والله انا شايف ان مشكله محمد صلاح المره دي ان هو يمكن اصابه او متضايق شويه من حسام، يعني ممكن بالتليفون مع حسام حسن، بيقولوا ابراهيم حسن مش عارفين يوصلوا له بالتليفون. هيروحوا له مخصوص في انجلترا عشان يقولوا له معلش والنبي تعالى المنتخب. فنلة منتخب مصر يا كابتن مدحت اهم وشرف لاي حد. اللي مش عايز يجي عنه ما جه، واللي يجي اهلا وسهلا بيه. احنا بنحب محمد صلاح وفخر العرب وفوق راسنا من فوق، بس المدرب مدرب واللعيب لعيب. انا عمري ما شفت مدرب بصراحة بيسافر قارة تانية وبلد تانية مخصوص عشان يستسمح راس او يبوس راس لعيب يقول له ابوس ايدك تعالى. الا بقى لو كان مارادونا او ميسي يعني، الله يرحمه مارادونا، يعني ده كان يتسافر له بلاد وقارات، وميسي طبعا. انما صلاح لعيب وكل حاجة، بس يعني اللي مش عايز يجي ما يجيش. مش هيروح له يا كابتن مدحت يبوس راسه. حسام حسن برضو مش قليل، والريكورد بتاعه في مع منتخب مصر وفي الكرة المصرية هيز ليجند، يعني هي از وان اوف ذا ليجندز، يعني من اساطير الكرة المصرية. وله ككوتش دلوقتي له احترامه وله وقاره، واللي عايز يجي يجي واللي مش عايز يجي عنه ما جه. دي يعني الماتشات اللي جايه دي ماتشات وديه نيوزيلندا وما اعرفش ايه وكده. فكابتن مدحت لما تيجي تقول اقتراح يبقى يعني اقتراح موزون شويه. احنا برضو بنحبك، يعني انا بحبك بيرسونالي،
دمك خفيف وكل حاجة، وبالتوفيق. بس خف علينا بقى شوية من ماتشات السعودية وتحليل الدوري السعودي يعني احنا في ام بي سي مصر. يلا بقى هنعمل ايه؟ ام بي سي مصر بقى يعني قناة سعودية وبتصرف وشغالة بقى برنامج رامز جلال والحاجات دي. وانت ما علقتش خالص يا كابتن مدحت على صورة تركي الشيخ وهو بيتنطط في جوان الاهلي يعني في الماتش اللي فات. مش المفروض الراجل ده يكون محايد ولا ايه؟ محدش نطق خالص، حد يقدر يتكلم. على العموم انا عارف ان يعني حسام حسن مش هيستعدي محمد صلاح، يبقى من الجنون او يبقى كده بيضرب نفسه يعني رصاصة ان هو ما يكسبش ود واحترام محمد صلاح. بس برضه مش لازم يسافر له، يعني اللي عايز يجي يجي واللي مش عايز يجي براحته. أعزائي المشاهدين، كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم، وشكرا لحسن المتابعة. مع السلامة.